السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذا مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد، وهو مركز إسلامي دعوي، وقد تم تأسيسه عام 2002 للميلاد بمدينة تشيناي بجنوب الهند. وأنشئ هذا المركز لنشر العقيدة الصحيحة المبنية على الكتاب والسنة وعلى منهج سلف هذه الأمة. ومن أهم نشاطاته تنظيم حلقات القرآن الكريم ونشر الأنشطة عبر التواصل الاجتماعي وإقامة الدروس والمحاضرات وإقامة الدبلوم اللغة العربية والعلوم الإسلامية، وقد استفاد منه مئات من الناس. ولنا نشاطات اجتماعية عديدة مثل مساعدة المنكوبين في جائحة كورونا والقيام باحتياجاتهم وغيره كثير لا يسع المكان لذكره. كل هذه النشاطات تقام في مكان لا يسعها، لذا اشترى القائمون عقارا لبناء المسجد في وسط المدينة تبلغ مساحتها 450 متر مربع بمساعدة أهل الخير والصلاح أمثالكم. وسيغطي هذا المسجد نشاطاته كلها بإذن الله، وقد بدأت فيها الأشغال التعميرية وحفر الآبار وغير ذلك. والدور الأرضي من المسجد يشمل دورات المياه والمواقف، والدور الأول يشمل مصلى الرجال، والدور الثاني مصلى النساء وأماكن الحلقات القرآنية والدروس والمحاضرات، والدور الثاني يشتمل على الفصول والغرف لكلية اللغة العربية القادمة ولمركز النشر والتوزيع واستوديو والمكتبة العامرة وغير ذلك. لذا نحثكم على دعمنا لبناء هذا المسجد المبارك، وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك بقوله: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.